الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وهي بشرات الأمل من مركز ابن القيم كما عودناكم للأعشاب الطبية وذات العلق ولسع النحل والعلاجات المستعصية التي عجز عنها الطب. وهذا مصداق لقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما أنزل الله من داء إلا له دواء. كما عودناكم على حالات الجيوب الأنفية، معنا حالة كان عندها شخير وعندها صداع مزمن وعندها جيوب أنفية منذ 20 سنة، ليس سنة ولا 2 ولا 3، 20 سنة يعاني من المشاكل هذه. عاين كثير وجرب دواء كثير وجرب مضاد حيوي وجرب الأدوية وجرب بخاخات فلم ينتفع. ولما جاء مركز وتوكل على الله وشافه الله انتفع الحمد لله. والآن يحكي تجربته وقداش مدة وش كان عنده بالضبط، كيف كان وكيف أصبح إن شاء الله. هنا من قبل العلاج كان عندك بالضبط شو الأعراض اللي تعاني منها حتى الناس تشوف، يعني شو الأعراض اللي كنت تعاني منها؟ والله عندي كان هيك شخير في الليل، لما نرقد في الليل يجي صوت ونتعب بنوض الصبح، عندي صداع ما اقدرش قصدي نتحمل هيك نوض وكذا، تعب في راق هلب في وتعب ارهاق هلبة. ايوه تو الحمد لله بعد قصدي لسعة بعد العلق والعلاجات الحمد لله في تحسن كبير. تو مازال في شخيره؟ لا الحمد لله. والصداع ما عادش فيه؟ لا ما عادش فيه. تو جبنا فيه ما عادش تسكر جبنا فيه، يعني تو نفس انت طبيعي يعني. لا طبيعي طيبه الحمد لله. ماشي ان شاء الله. تو يعني وصلنا لدرجه ان معاش امورك 100% ان شاء الله باذن الله ان شاء الله. الحمد لله. بالله يا اخونا عشان تنصح الناس اللي يقول هذا وهم، هذا مش حق، جبنا فيه منش علاج، وفي اللي يقول لا هذا المرض مزمن. عشان تنصحهم بالله بما انك انت ليك 20 سنه من سنه ولا 2. والله ننصحهم، انا حاولت هلبة وعينت وكذا وخذيت مضاد وخذيت ما فيش فايده. ننصحهم انهم يجوا المركز هنا ويعاينوا باذن الله ان شاء الله حيتعافوا. وانت اخونا قلت لي انك انت كنت يعني بتسافر ان شاء الله وبتعين من المعاناه هذه اللي تعاني منها، والتعب والارهاق والصداع والانفيه والالتهابات متكرره، كنت بتعاين فلكن قدر الله انك انت جيت هنا يعني. الحمد لله والله كنت بنعاين وبنسافر وبنطلع مشان تو الحمد لله تعافيت الحمد لله. الشافي هو الله يا اخوتنا، ونسال الله ان يشفي جميع مرضانا ومرضى المسلمين. دائما الانسان يكثر من الدعاء ويكثر من الاستغفار، فهو من اسباب الشفاء، وليعلم انما نحن اسباب وشافي الله. بالنسبه جبنا فيه الحمد لله قطعنا فيها شوط كبير جدا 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 جدا، ووجود كثير من الحالات اللي في لنا معها صوتيه وفي اللي مدنش معاه، لكن يعني كما كثير جدا جدا جو الحمد لله وتعالجوا. وننصح الناس اللي عند جبنا فيه تتعالج وتتوكل على الله. ما انزل الله من داء إلا وله دواء، علمه من علمه وجاهله من جاهله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.